اهلا بيكم في قناة مع منى. قبل ما اتكلم يا ريت تشتركوا في القناة وتساعدوني علشان القناة تنتشر والناس تشوفها. النهاردة 6 اكتوبر 2023 نحتفل ان احنا انتصرنا على اسرائيل في حرب 73. كل سنة وانتم طيبين. واخدنا سينا. خدنا سينا من 50 سنة، ومن ايام حسني مبارك وما عملناش حاجة في سينا غير ان احنا بنغني لسينا. ما عملش اي حاجة في تنمية في سينا ده، بل انها سينا انتشر فيها الارهاب من زمان. دلوقتي عملنا مشروعات 750 مليار جنيه مصري. اهتمت الدولة دلوقتي من 8 سنين بتنمية وتعمير سينا، ونفذنا مشروعات كبيرة في جميع القطاعات التنموية المختلفة. واحنا لسه كمان بننفذ، احنا لسه مخلصناش، لسه بنكمل. وكمان حارب الارهاب، الرئيس عبد الفتاح السيسي حارب الارهاب في سينا وقضينا عليه وعملنا التنمية. اول مشروع اقول لكم عليه مشروع التجلي الاعظم. مشروع التجلي الاعظم ده في مدينة سانت كاترين. وده مدينة دي مشهورة جدا، فيها دير سانت كاترين طوروه، وفيها مكتبة كمان طوروها وعملوا ترميم للآثار الموجودة في المنطقة. وكمان فيها شجرة العليقة اللي شافها سيدنا موسى. وكمان المكان ده اللي تجلى ربنا ويتكلم سيدنا موسى، ده مكان مقدس لكل الديانات، مسلمين ومسيحيين ويهود. شجرة العليقة دي خضرة على طول. حاولوا يزرعوها في أي مكان تاني ولكنها ما طلعتش، فشجرة العليقة دي شجرة معجزة. شجرة دي ناس كتير بتروح تشوفها، السواح. وكمان انتوا عارفين ان المكان مقدس، مكان مميز في العالم. سواح كتير بتيجي من كل مكان في المكان ده، وطورناه علشان السواح كمان يجوا اكتر. عملنا فنادق جديدة وطورنا الطرق، عملنا شبكة طرق تربط بين الدهب وشرم الشيخ عشان السواح يجوا من كل مكان. كمان عملنا مزارات فوق الجبال بتطل على الوادي المقدس. الوادي المقدس اللي هو تجلى ربنا، سيدنا موسى اتكلم ربنا فيه. كمان عملنا مكان للسفاري للسواح، وعملنا مكان للاحتفالات، وعملوا كاميرات للأمان في المنطقة عشان ما يحصلش مشكلة. كمان عملنا موجود في مسجد اسمه الصحابة. المشروع ده هينقل نقلة كبيرة قوي لمصر. سواح هتيجي كتير من كل العالم، مسلمين ومسيحيين ويهود في المشروع ده. انتوا عارفين سينا كبيرة، مساحتها كبيرة تعادل 3 أضعاف الدلتا، فعملوا مساكن في وسط سينا وجنوب سينا وفي شمال سينا. وعملوا كمان اهتموا بزيادة الرقعة الزراعية في سينا. وصلنا مية النيل من خلال ترعة السلام، عشان بنزود الرقعة الزراعية. 400,000 فدان، وكمان 600,000 فدان في منطقة تانية. وعملنا مشروعات استزراع سمكي لتحقيق مستوى اقتصادي واجتماعي لأبناء سينا، رفع مستوى التعليمي والصحي والاقتصادي ومستوى المعيشة في سينا. عملوا مشاريع صوب زراعية لزراعة الفاكهة وخضروات ونخيل، وكمان عملوا مزارع لتربية أغنام. وعملوا محطات تحلية مية بحر بالعريش، ومحطة معالجة مية صرف صحي في الطور. وفي مدن جديدة كمان اتبنت، مدينة جديدة زي اسماعيلية جديدة، ومدينة سلام مصر في شرق بورسعيد، ورفح الجديدة، ومدينة بئر العبد الجديدة. وعملوا منازل بدوية في شمال ووسط سينا تبقى مناسبة ليهم. مدينة سلام مصر، مدينة دي هتكون عاصمة اقتصادية جديدة، بتبعد عن بئر العبد ب40 كيلو.
طوروا كمان مطار بردويل الدولي، وطوروا مطار العريش الدولي، وطوروا ميناء العريش البحري، رفع كفاءته وهيبقى من الموانئ العالمية. كبروه وعملوا أرصفة كبيرة وعشان يزودوا الحاويات والبضائع اللي تبقى موجودة فيها، وعمقوه كمان البحر علشان السفن الضخمة جدا تيجي. هو على ساحل البحر المتوسط، وبكده هتنشط حركة الاستيراد والتصدير ويحصل فيه تبادل تجاري، ويبقى مركز، واحنا هنبقى مركز تجاري عالمي كبير. طورنا كمان بحيرة البردويل، وعملنا مرسى للصيادين برمانة، وطورنا ميناء الطور وشرم الشيخ. كمان موجود جامعة الملك سلمان لها 3 أفرع في الطور وشرم الشيخ ورأس سدر، وجامعة العريش ودي جامعة حكومية. وعملوا مستشفيات كتيرة زي مستشفى الطور والعريش وسانت كاترين وطابة، 13 مستشفى و42 وحدة صحية. كمان اهتموا بالمياه الجوفية، فحفروا 480 بئر لمياه الجوفية في سيناء. وفيها كمان مصانع سيناء مهتمين كمان بالصناعة، في إنشاء مصنع زي أسمنت بالعريش، ومصنع تعبئة الأسماك قنطرة شرق، وفي كمان مصانع رخام بجفكافة، وفي مركز لخدمات المستثمرين في شرم الشيخ عشان يخدم أكتر يعني من 1300 شركة مشروعات صغيرة. كمان اهتموا بالطرق، شالوا المتاريس والأقمار الرمال في الطرق والشوارع علشان يطوروا الطرق، يربطوا ربط يعني ما بين المدن في سيناء، وربطوا كمان سيناء بمصر بالدلتا والوادي، ربطوا سيناء ببعضها وبالوادي والدلتا. عملوا كمان مهتمين بالرياضة، عملوا مراكز للشباب ونوادي ومدارس حكومية إدارية وخاصة والجامعات زي ما قلت لكم. وعملوا كمان توفير حوافز والتيسيرات وإجراءات للمستثمرين عشان يشجعوا المستثمرين في مشاريع في محافظة سيناء. وعملوا مصانع كمان، في مصانع لإنتاج حمض الكبريتيك المركز وحمض الفسفوريك التجاري، وفي إنتاج مصانع يعني إنتاج سماد. عملوا كمان قناة لحماية من السيول والأمطار بطول 1500 متر. مدينة سلام اللي في سينا في شرق بورسعيد دي هتبقى منطقة اقتصادية كبيرة وفيها مصانع كبيرة جدا، وفيها كمان مساكن سياحية، فيها مساكن وحدات سكنية بكل يعني المستويات. مدينة السلام دي هتبقى مدينة جيل رابع ذكية. هيبقى فيها مصانع كبيرة جدا، مصانع سيارات، وفي أجهزة منزلية ومنسوجات واستزراع سمكي، وكمان مصانع دوائية وغذائية وسيارات وسكة حديد وإطارات ومنسوجات وبتروكيماويات. فهيبقى منطقة صناعية كبيرة جدا. وفي منطقة صناعية في السخنة كمان هيبقى برضو فيها صناعات كتيرة دوائية وسيارات وإطارات وبطاريات كهربية وأعمال زراعية ومواد بناء وتشييد. عملوا بنية تحتية متكاملة، عملوا طرق كبيرة، كمان عملوا أنفاق، 6 أنفاق أسفل قناة السويس عشان تربط بين الشرق والغرب. عملوا 2 نفق في بورسعيد، و2 نفق في إسماعيلية، و2 نفق في السويس. وكمان في مشاريع كبيرة، مشروع هيدروجين الأخضر. واهتموا كمان بالمتاحف عشان السواح، في متحف شرم الشيخ، وفي متحف في إسماعيلية، وفي متحف في السويس. كمان عملوا مشروع اللي هو سكة حديد ما بين طابة والعريش وبورسعيد، وده طبعا المشروع ده مهم جدا علشان نقل البضايع بالسكة الحديد، ويبقى ده سهل للمستثمرين والتصدير والاستيراد، بدل يعني قناة السويس ممكن يبقى بالسكة الحديد. ربنا يحفظ مصر من كل شر. والحلقة كده خلصت، ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك، وما تنسوش تشوفوا الفيديوهات القديمة.